السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مس مريم مع ذاكر مع مس مريم. النهاردة هنحل تدريبات الدرس الأول، درس وطننا العربي، دراسات الصف الثاني الإعدادي، الفصل الدراسي الأول، صفحة 22 23 24 و25. ويلا بينا نشوف السؤال الأول. السؤال الأول: أمامك خريطة للوطن العربي، اكتب مدلول الأرقام التي عليه. عندنا هنا خريطة وصمة للوطن العربي، وعايزة نطلع المدلول أو نكتب المدلول الموجود عندنا. رقم 1 دائرة. فين رقم 1؟ هنا رقم 1. طيب دي دائرة ايه؟ دي دائرة الاستواء. نقوم كاتبين الاستواء. الاستواء. 2 مدار. هنا اللي بيمر جنوب مصر ده مدار ايه؟ ده مدار السرطان. السرطان. ماشي. 3 خط. فين رقم 3؟ هنا اللي بيقسم الكرة الأرضية شرق وغرب، اللي هو خط ايه؟ خط جرينتش. نقوم كاتبين جرينتش. جرينتش. طيب رقم 4 المحيط. فين رقم 4 عندنا؟ هنا رقم 4. رقم 4 المحيط اللي يوجد غرب الوطن العربي اللي هو المحيط الأطلنطي. الأطلنطي. أطلنطي. 5 المحيط. عندنا هنا رقم 5. ده المحيط ايه؟ ده المحيط الهندي. الهندي. واللي بيوجد فين؟ في جنوب الوطن العربي. 6 البحر. ده اللي بيقع في شمال البحر المتوسط، في شمال الوطن العربي، ده البحر المتوسط. المتوسط. 7 البحر. عندنا هنا البحر ده اسمه البحر الايه؟ البحر الأحمر. البحر الأحمر. 8 البحر. عندنا هنا ده اسمه ايه؟ البحر الايه؟ ده اسمه البحر العربي. يبقى البحر الايه؟ العربي. لحد هنا تمام؟ 9 خليج. فين رقم 9؟ هنا ده اسمه خليج ايه؟ ده اسمه خليج عدن. يبقى هنا اسمه ايه؟ خليج العدن او خليج عدن. 10 الخليج. فين رقم 10؟ هنا ده اسمه ايه؟ الخليج ايه؟ ده اسمه الخليج العربي. الخليج العربي. 11 الخليج او خليج. فين رقم 11؟ عندنا هنا جنبه على طول، ده اسمه ايه؟ الخليج ايه؟ ده اسمه او خليج ايه؟ خليج عمان. عمان. ونفرق ما بين خليج عدن وخليج عمان. 12 ممر مائي. فين رقم 12؟ فين رقم 12؟ هي جنبها هنا. رقم 12 11 13 12 هنا. دي اسمها قناة ايه؟ قناة السويس. ممر مائي قناة السويس. طيب 13 مضيق. فين رقم 13؟ هنا. ده اسمه ايه؟ ده مضيق هرمز. هرمز. 14 مضيق. فين رقم 14؟ هنا. ده مضيق ايه؟ ده مضيق باب المندب. باب المندب. 15 مضيق. فين رقم 15؟ هنا. ده مضيق ايه؟ ده مضيق جبل طارق. جبل طارق. 16 جبال. فين رقم 16؟ هنا اللي بتحد الوطن العربي اسمها جبال ايه؟ جبال زاجروس. زاجروس. 17 هنا دي جبال ايه؟ دي جبال كردستان او كردستان. كردستان. 18 فين رقم 18 اللي بتحد الوطن العربي من الشمال اسمها جبال ايه؟ جبال طوروس. طوروس. 19 دولة. فين رقم 19؟ أكبر دول الوطن العربي من حيث المساحة دولة الجزائر. كاتبين الجزائر. 20 مشكلة سياسية. هنا
مشكلة سياسية اسمها ايه بقى؟ اسمها دارفور اللي بتوجد في السودان. دارفور. 21 دولة تطل على خليج ومحيط. فين رقم 20؟ نطلع عندنا هنا رقم 20 أو 21. رقم 21 هنا دي دولة تطل على خليج، الخليج الهندي، ومحيط. اسمها ايه؟ اسمها الصومال. الصومال. يبقى الدولة اللي بتطل على خليج ومحيط اللي هي الصومال. طيب نشوف السؤال التاني. أمامك خرائط لمضايق في الوطن العربي، اكتب مدلول الأرقام التي عليه. يعني احنا عندنا مضايق في الوطن العربي، عايزنا نطلعها من الخرائط الموجودة عندنا. ألف، مضيق هرمز، يعني ده هنا مضيق هرمز. طيب رقم 1 خليج. فين رقم 1 ده؟ اسمه خليج ايه؟ ده اسمه خليج عمان. خليج عمان. 2 الخليج هنا، يبقى هنا خليج عمان. طيب 3 اسمه الخليج ايه؟ او 2 الخليج ايه؟ الخليج العربي. العربي. 3 دولة. فين رقم 3 هنا؟ دي دولة ايه؟ دولة ايران. ايران وعاصمتها طهران. 4 دولة. فين رقم 4؟ طيب دي دولة ايه؟ دي دولة عمان. عمان. طيب رقم 5 هنا دي دولة ايه؟ دولة الامارات. الامارات. يبقى احنا نخلي بالنا من المضايق اللي بتيجي عندنا عشان ما نتلخبطش بين مثلا مضيق هرمز ومضيق جبل طارق او مضيق باب المندب. طيب نشوف اللي بعده. ب مضيق باب المندب. عندنا هنا ده مضيق باب المندب اللي بتبقى هنا. رقم 1 خليج. فين رقم 1 هنا؟ ده اسمه خليج ايه؟ ده اسمه خليج عدن. عدن. 2 البحر. فين رقم 2 هنا؟ ده اسمه البحر الايه؟ ده اسمه البحر الأحمر. طيب 3 المحيط. هنا ده اسمه المحيط ايه؟ ده المحيط الهندي. الهندي. يبقى عندنا مضيق باب المندب، عندنا هنا بيطل على الخليج عدن والبحر الأحمر، وعندنا كمان المحيط الهندي. 4 دولة. فين رقم 4 هنا؟ دي دولة ايه؟ دي دولة اليمن. اليمن. يبقى دولة اليمن بتتحكم في مضيق ايه؟ مضيق باب المندب. بس ما هياش اليمن بس هي اللي بتتحكم في باب المندب. امال عندنا ايه؟ عندنا طبعا رقم 5 اللي هي جيبوتي. جيبوتي. يبقى عندنا اليمن وجيبوتي بيتحكموا في ايه؟ في مضيق باب المندب. رقم ج مضيق جبل طارق هنا اللي يطول ما بين المغرب واسبانيا. رقم 1 البحر. فين رقم 1 ده؟ البحر اللي بيطل على الوطن العربي من الشمال اللي هو البحر المتوسط. المتوسط. 2 المحيط. فين رقم 2 هنا؟ اللي بيحد الوطن العربي من الغرب المحيط الأطلنطي. الأطلنطي. 3 دولة. فين رقم 3 هنا؟ دي دولة ايه؟ دي دولة اسبانيا. اسبانيا. يبقى عندنا مضيق جبل طارق بيربط ما بين ايه؟ اسبانيا والمغرب. رقم 4 المغرب. دولة المغرب. تمام. ونشوف السؤال اللي بعده. السؤال التالي. اختر الإجابة الصحيحة من بين البدائل التالية. رقم 1 الدولة العربية التي تقع خارج الامتداد الفلكي للوطن العربي هي موريتانيا، البحرين، جزر القمر، المغرب. الدولة اللي بتقع خارج الامتداد الفلكي للوطن العربي بس هي في نفس الوقت بتقع في الوطن العربي اللي هي ايه؟ اللي هي جزر القمر. 2 يحد الوطن العربي من الشمال الشرقي جبال كردستان، جبال طوروس، الصحراء الكبرى، المحيط الأطلنطي. ايه اللي بيحد الوطن العربي من الشمال الشرقي؟ احنا عندنا وردة البوصلة، شمال، جنوب، شرق، غرب. طيب عندنا الشمال الشرقي
والشمال الغربي والجنوب الشرقي والجنوب الغربي. طيب عندنا هنا اللي بيحد الوطن العربي من الشمال الشرقي اللي هي هنا، بيحدوا عندنا هنا ايه؟ بيحطوا عندنا هنا جبال كردستان. طيب 3 يحد الوطن العربي من الجنوب المحيط الهندي الهادي الأطلنطي القطب الشمالي. الوطن العربي وليكن عندنا ده مثلا الوطن العربي. طيب بيحد من الجنوب المحيط ايه؟ طبعا المحيط الهندي. فين المحيط الهندي؟ يبقى اللي بيحد الوطن العربي من الجنوب المحيط ايه؟ المحيط الهندي. 4 أي من الظواهر الجغرافية التالية تعد حدودا فاصلة للوطن العربي؟ خليج عدن، البحر الأحمر، قناة السويس، جبال زاجرس. ايه الظواهر الجغرافية اللي بتعد حدودا فاصلة للوطن العربي؟ ايه هي الظواهر اللي هي طبعا ايه؟ اللي هي طبعا جبال زاجرس. 5 أي من الدول التالية تقع في الجناح العربي الإفريقي؟ سوريا، البحرين، الإمارات، جيبوتي. احنا عندنا الوطن العربي جزء منه في الجناح الآسيوي والجزء الأكبر في الجناح الإفريقي. طيب ايه هنا عايزين هنا الدولة بتقع في الجناح الإفريقي. طالما قال الجناح الإفريقي يعني اللي بتقع في إفريقيا اللي هي طبعا جيبوتي. 6 توجد أماكن مقدسة في الوطن العربي مثل مسجد الأقصى وكنيسة المهد بدولة السعودية، الأردن، فلسطين، سوريا. احنا عندنا أماكن مقدسة موجودة في الوطن العربي. عندنا الجامع الأزهر في مصر، والكعبة في مكة المكرمة، وإيه كمان؟ كنيسة المهد أو كنيسة القيامة موجودة فين؟ في فلسطين المحتلة. 7 تتنوع الثروات المعدنية في الوطن العربي بسبب تنوع التكوينات الجيولوجية، التنوع المناخي، التنوع النباتي، الموقع الفلكي. عندنا في تنوع في الثروات المعدنية في الوطن العربي بسبب ايه؟ بسبب تنوع بسبب تنوع التكوينات الجيولوجية. يبقى تنوع الثروات بسبب ايه؟ تنوع التكوينات الايه؟ الجيولوجية. رقم 8 يصل مضيق جبل طارق بين البحر المتوسط والبحر الأحمر، المحيط الأطلنطي، المحيط الهادي، المحيط الهندي. احنا عارفين ان مضيق جبل طارق بتتحكم فيه في مين؟ او بيصل ما بين المغرب واسبانيا. طيب ويحد برضو من الشرق الايه؟ البحر المتوسط، ومن الغرب المحيط الاطلنطي. طيب يبقى جبل طارق بيصل ما بين ايه؟ البحر المتوسط. 9 يصل مضيق هرمز بين الخليج العربي وخليج عمان، وبالتالي المحيط الهندي، المحيط الاطلنطي، البحر الاحمر، البحر المتوسط. مضيق هرمز بيصل ما بين الخليج العربي وخليج عمان، وبالتالي ايه بقى؟ وبالتالي المحيط الهندي. يبقى مضيق هرمز عندنا هنا الخليج العربي وخليج عمان، يبقى عندنا هنا ايه؟ المحيط الهندي. 10 يقع مضيق هرمز تحت إشراف دولتي جيبوتي واليمن، عمان وقطر، عمان وإيران، الصومال وجيبوتي. مضيق هرمز طيب احنا قلناها في الخريطة اللي فاتت. طيب مضيق هرمز دوت يقع بين إشراف دولتي ايه بقى؟ يقع بين دولتي عمان وإيران. 10 أو 11 تعد من الدول العربية التي تشرف على مضيق باب المندب دولة عمان، المغرب، مصر، جيبوتي. الدول اللي بتشرف على مضيق باب المندب عندنا اليمن وجيبوتي. 13 أو 12 تعد من أهم المشكلات السياسية التي توجد في الجناح العربي الآسيوي مشكلة فلسطين، سبتة ومليلة، دارفور، جنوب السودان. في مشكلة سياسية عندنا في الجناح الأفريقي أو الجناح الآسيوي، معلش. يبقى احنا عندنا مشكلتين، مشكلة في الجناح الأفريقي اللي هي موجودة في جنوب السودان اللي هي دارفور، وعندنا كمان في الجناح العربي الآسيوي مشكلة ايه؟ مشكلة فلسطين المحتلة. ادعوا لها ربنا يفك أسرها من الاحتلال الظالم والغير. 13 أي من الدول العربية التي تقع بأكملها في المحيط الهندي؟ البحرين، عمان، جيبوتي، جزر القمر. في دولة بتقع بأكملها في المحيط الهندي اللي هي طبعا ايه؟ اللي هي طبعا جزر القمر. ونشوف اللي بعده. 14 أي من الدول العربية التالية تمتلك سواحل تطل على المحيط الهندي؟ موريتانيا، جيبوتي،
الصومال، الإمارات. إيه الدولة العربية اللي بتمتلك سواحل تطل على المحيط الهندي؟ طالما قال تطل على المحيط الهندي اللي هي طبعا إيه؟ اللي هي طبعا الصومال. 15. يمر خط جرينتش بدولة الجزائر، تونس، المغرب، موريتانيا. خط جرينتش يمر بدولة إيه؟ بدولة الجزائر. 16. أي من الدول العربية التالية تقع بأكملها جنوب مدار السرطان؟ موريتانيا، السودان، عمان، ليبيا. في دولة من الدول العربية التالية بتقع جنوب مدار السرطان اللي هي إيه؟ اللي هي السودان. 17. أي من الدول العربية التالية تمر بها دائرة الاستواء؟ الصومال، جيبوتي، السودان، موريتانيا. ايه الدول العربية التالية اللي تمر بها دائرة الاستواء؟ طالما قال دائرة الاستواء يبقى على طول عليها شرط. 18. يعتبر الخليج العربي المنفذ البحري الوحيد لدولة السعودية، الأردن، العراق، عمان. فيها عندنا دولة يعتبر الخليج العربي المنفذ البحري الوحيد، يعني لا منفذ بحري وحيد، اللي هي طبعا العراق. 19. يقع الوطن العربي بالكامل في شرق المحيط الهادي، الهندي، الأطلنطي، القطب الشمالي. الوطن العربي بيقع بالكامل في شرق المحيط إيه؟ بيقع بالكامل في شرق المحيط الأطلنطي. طيب. 20. المدخل الشمالي للبحر الأحمر يتمثل في مضيق جبل طارق، مضيق باب المندب، قناة السويس، مضيق هرمز. المدخل الشمالي للبحر الأحمر يتمثل في إيه؟ يتمثل في قناة السويس. 21. الدول العربية التي تشرف على ممر استراتيجي ويوجد بها مشكلة سياسية هي المغرب، فلسطين، عمان، السودان. في دولة عربية تشرف على ممر استراتيجي وكمان بيوجد فيها مشكلة سياسية اللي هي طبعا إيه؟ اللي هي المغرب. طيب نشوف رقم 22 والأخير. أي من الخرائط التالية توضح حدا طبيعيا للوطن العربي يساعده على الاتصال بالعالم؟ ألف اللي هو البحر الأحمر، ب عندنا هنا الجبال اللي بتقع في شمال الوطن العربي، أو عندنا جيم، أو عندنا دال اللي هو هنا المضيق. طيب إيه اللي بتوضح حد طبيعي للوطن ساعده على الاتصال بالعالم؟ اللي هو رقم دي. السؤال الرابع. أكمل العبارات الآتية بكلمات مناسبة. 1. تمتد أراضي الوطن العربي في قارتي آسيا ونقط، ويفصل بينهما نقط. الوطن العربي احنا عارفين اللي بتمتد ما بين قارتي آسيا ومين؟ آسيا وإفريقيا. هنقوم كاتبين إفريقيا، إفريقيا، ويفصل بينهما إيه؟ البحر الأحمر. البحر الأحمر. 2. يحد وطننا العربي من الغرب. احنا عندنا الوطن العربي بيحد من الغرب ايه؟ المحيط الأطلنطي. الأطلنطي. 3. من الأماكن المقدسة في وطننا العربي التي يقصدها الناس للزيارة بالسعودية. طالما قال السعودية هتبقى الإيه؟ هتبقى الكعبة المشرفة. الكعبة المشرفة. رفع. تمام. 4. تعد مدينتي نقط ونقط من المدن المحتلة إلى الآن بالمغرب. في دولتين محتلتين لحد الآن في المغرب اللي هي إيه؟ اللي هي سبتة ومليلة. نقوم كاتبين سبتة ومليلة. طيب نشوف السؤال الخامس. اكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ أمام العبارة غير صحيحة مع التصوير. ماشي. 1. يقع الوطن العربي وسط قارات العالم القديم آسيا وأفريقيا وأستراليا. طبعا خطأ. ليه؟ لأن تقع آسيا وأفريقيا وإيه كمان؟ وأوروبا.
2. تمتلك كل دول العالم أو كل دول العربية سواحل تطل على البحار والمحيطات. طبعا صح. يبقى الدول العربية تطل سواحلها يا على البحار يا على المحيطات. 3. تقع دولة جزر القمر في المحيط الهندي شمال دائرة الاستواء. احنا لسه قايلينها طبعا غلط. ليه؟ لأن هي جنوب دائرة الاستواء. جنوب. 4. يحد الوطن العربي من الشمال البحر الأحمر وجبال طوروس. طبعا خطأ. ليه؟ لأن هي البحر المتوسط وجبال طوروس المتوسط. 5. يحد الوطن العربي جبال كردستان وجبال زاغروس من الشمال الشرقي. طبعا صح. 6. تبلغ مساحة الوطن العربي نحو 13 مليون كيلومتر مربع. طبعا صح. يبلغ عدد دول الوطن العربي بالجناح الآسيوي 10 دول، وبالجناح الإفريقي 12 دولة. هتبقى غلط. ليه؟ لأن الجناح الإفريقي فيه 10 دول وبالجناح الآسيوي 12 دولة. خطأ. يبقى الجناح الإفريقي والجناح الآسيوي. 8. قامت على أرض الوطن العربي العديد من الحضارات، من الحضارة المصرية القديمة وحضارة بلاد العراق القديم. طبعا صح. 9. يصل أو يطل وطننا العربي على 3 أذرع مائية مهمة. الوطن العربي بيطل على 3 أذرع مائية مهمة. طبعا إيه؟ طبعا صح. صواب. 10. تشرف دولتي المغرب وإسبانيا على مضيق جبل طارق. طبعا إيه؟ طبعا صح. يبقى مضيق جبل طارق بيشرف عليه مين؟ المغرب وإسبانيا. 11. تشرف اليمن كدولة عربية على مضيق هرمز. طبعا غلط. ليه؟ لأن بتشرف عمان على مضيق الهرمز أو على مضيق هرمز، ما يكونش اليمن، يكون مين؟ عمان. 12. تصل قناة السويس بين البحر الأحمر والبحر المتوسط. طبعا صح. 13. تعد مشكلة جنوب السودان إحدى المشكلات السياسية في الجناح العربي الإفريقي. طبعا صح. اللي هي مشكلة إيه؟ دارفور. وبكده نكون خلصنا. معاكم مس مريم مع ذاكر مع مس مريم. انتظروا إن شاء الله في الجزء الثاني من حل التدريبات. وما تنسوش كمان تدعوا لاخواتنا في فلسطين ربنا يصبرهم وينجيهم وينصرهم. وما تنسوش كمان تقاطعوا المنتجات زي الشيبسي وكوكاكولا والمنتجات دي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.